أقربون قالوا سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون وقال لفتيانه جعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا أخانا نكتل وإنا له لحافظون فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل فالله خير حافظا فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا
على أخيه من قبل فالله خير حفظا وهو فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا أخانا نكتل وإنا له لحافظون قال هل آمنكم عليه قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل فالله خير حافظا فالله